بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. الله ما شاء الله. فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ما شاء الله. ومغانم كثيرة يأخذونها. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ومغانم كثيرة يأخذونها. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. الله ما شاء الله ما شاء الله. ومغانم كثيرة يأخذونها. ومغانم كثيرة يأخذونها
ما شاء الله. وعدكم الله ما شاء الله. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. ما شاء الله ما شاء الله. وعدكم الله وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قدير. ما شاء الله.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا الله. سنة الله التي قد خلت من قبل سنة الله التي قد خلت من قبل سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها الله. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا
خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.